عسلامة. ما نحبش ce genre نتاع les vidéos، اما انا اليوم بالحق مش باش نحكي على خدمتي، خاطر خدمتي الحمد لله تحكي على روحها وحدها، اما باش نحكي على مشكلة peut-être ما عرضتنيش انا كاو، peut-être اللي عندهم des small business الكل عرضتهم، peut-être فما عباد ما نجمتش تتكلم. اما انا خاطر كان ما نتكلمش وما نقولش اللي نحس فيه، ممكن بالحق معناتها surtout اخر période ياسر قاعدة عرفتك لي نحمل نحمل نحمل، مش normal. اما اليوم عرفتك جيت هكا فازة فايضت كل شيء معناتها. En tout cas انا عندي small business، اللي باش يدخل باش يشوف معناتها خدمتي، نخدم des invitations personnalisées، برشا حاجات معناتها. قاعدة الحمد لله قاعدة نطور، قاعدة نقدم، قاعدة نربح في client ات اكثر الحمد لله. ديما فما الخدمه، ديما لاباس، ديما client اتي معناتها satisfaites وكل، الحمد لله يا ربي. اما راني بالرسمي قاعدة نحس في حاجات خايبة من المعاملة متاع les fournisseurs ولا متاع les imprimeries ولا اللي هو راك بالحق معناتها تمشي باش تقضي قضيه، ديما كل شيء rupture، ديما كل شيء ما فماش، ديما عرفتك لي يحسك اللي هو عامل عليك مزية معناتها، وتقعد تدور من بلاصة لبلاصة، و et surtout انك ماكش عرفت ماكش disponible، ما تنجمش تقعد تدور من بلاصة لبلاصة. تخيلوا معناتها بالحق واحد معناتها حتى les moyens شوية ما تنجمش، ماكش عندك projet كبير باش تقضي بالبرشا ولا ما نعرفش، برشا عباد باش تفهم اللي قاعدة نحكي فيه. تمشي ما نعرفش تعدي impression كيف كيف، راك بفلوسك، راك عمرك ما تخدم بالكريدي ولا كل شيء تخلصوا comptant، ساعات تخلص حتى قبل l'impression معناتها. Eh ben يعملوا عليك retard، يبعثوا لك qualité ça va pas، يحسوك تخش عليهم عاملين عليك مزية. بالحق علاش معناتها؟ علاش انسان عامل معناتها عامل كيف على خدمته، عامل كيف على ال projet نتاعو، يكبر فيه بتريف بتريف، نسهر نتعب وعلى قلبي بالعسل معناتها، بالحق هذاك الكل ما عندي فيه حتى مزية معناتها، و client اتي يحكي وحدهم déjà، والحمد لله يا ربي، وخدمتي توصل للعباد ومعناتها واللي فما فيه البركة. اما علاش بالحق علاش تعملوا للعباد هكا معناتها؟